السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل طاقية زي ما احنا شايفين كده، جميلة جدا وسهلة وبسيطة بالوحدات المربعة. الوحدة اللي احنا اشتغلنا بيها النهاردة هي وحدة عباد الشمس. الطاقية اللي احنا عملناها النهاردة تنفع للبحر وتنفع كمان للنادي. الغرز اللي احنا استخدمناها في الطاقية، استخدمت غرز الحشو واستخدمت غرز العمود واستخدمت غرزة الكلاستر، وطبعا استخدمنا غرز المنزلقة لنهايات الشغل. انا عندي طول الطاقية من 23 سنتي ونص ل 24، طبعا انت عايزة تطوليها عن كده او تقصريها عن كده، طبعا ده بيرجع لك. عندي الوحدة 9 سنتي، 9 في 9، والمقاس اللي احنا عملناه النهاردة هو مقاس نسائي. الادوات اللي احنا استخدمناها، استخدمت خيط اليزا كوتون جولد، واستخدمت معاها ابرة رقم 3.5. اشتغلت على فتلتين، والمزورة مهمة جدا معانا. واللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. اول حاجة هنعمل الحلقة السحرية. هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو كده، 1 2 3 4 5 6. هنبتدي ب6 غرز حشو ونقفل في اول غرزة بمنزلقة، نرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، كمان غرزة حشو. الغرزة اللي بعد كده 2 حشو، 1 2. الغرزة اللي بعد كده 2 حشو، 1 2 1 2. يبقى السطر ده هيبقى عندي 12 غرزة حشو، لان احنا ابتدينا ب6 غرز حشو. السطر التاني ب12 غرزة حشو. بالشكل ده، ونعد الغرز بتاعتنا كده 2 4 6 8 10 12، ونقفل في اول غرزة بمنزلقة، نرتفع سلسلة في نفس المكان غرزة حشو. السطر الثالث هيبقى غرزة حشو واحدة في اول السطر. الغرزة التانية هيبقى 2 1 2. الغرزة الثالثة غرزة واحدة. الغرزة الرابعة 2 1 2. الغرزة الفردية غرزة واحدة. الغرزة الزوجية غرزتين، 1 2. في السطر ده هيبقى عندي 18 غرزة حشو، يبقى 6 في السطر الثالث هتدينا 18 غرزة حشو. 6 في 2 12 غرزة حشو. 6 في 3 18 غرزة حشو. 1 1 2 1 1 2 1 1 2. وهنقفل في اول غرزة بمنزلقة، يبقى كده عندي 18 غرزة حشو. السطر الرابع هيبقى عندي 24 غرزة حشو. بحسبها ازاي؟ بضرب اول غرز، احنا عملنا 6 غرز، 6 في السطر الرابع يبقى 24 غرزة حشو. 6 في 4 ب 24. هرتفع سلسلة في نفس المكان غرزة حشو. دي اول غرزة. الغرزة التانية غرزة واحدة.
يبقى الأولى والتانية غرزة واحدة، الغرزة التالتة غرزتين، 1 2. بعد كده غرزة واحدة، غرزة واحدة، في تالت غرزة غرزتين، 1 2. يبقى التزايد في تالت غرزة لنهاية السطر. بنعد الغرز، يبقى عندي 24 غرزة حشو في السطر الرابع. أنا كده خلصت السطر الرابع وعندي 24 غرزة حشو. بعد كده هرتفع سلسلة وهبتدي السطر رقم 5. أول غرزة غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة غرزة واحدة، الرابعة غرزتين، 1 2. يبقى في السطر الخامس التزايد في الغرزة رقم 4، 1، الغرزة التانية 1، الغرزة التالتة 1، الغرزة الرابعة غرزتين، 1 2، وأكمل لنهاية السطر. عدد الغرز زي ما قلتلكوا 6 في 5 ب30. أنا كده خلصت السطر رقم 5. هرتفع سلسلة وابتدي السطر رقم 6. 6 في 6 ب36. أول غرزة غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة غرزة واحدة، الرابعة غرزة واحدة، الخامسة غرزتين، 1 2. يبقى في السطر السادس التزايد في الغرزة رقم 5. الغرزة رقم 1 واحدة، التانية واحدة، التالتة واحدة، الرابعة غرزة واحدة، الخامسة غرزتين، 1 2. وكرر لنهاية السطر. عدد الغرز هيبقى 36 غرزة حشو. أنا كده خلصت السطر وكان عندي 36 غرزة حشو. السطر السابع هيبقى عندي 42 غرزة حشو. 6 في 7 ب42 غرزة حشو. التزايد هيبقى في الغرزة رقم 6. يبقى في السطر السابع التزايد في الغرزة رقم 6. هنكرر 1 2 3 4 5. والغرزة رقم 6 بعرفها ازاي؟ بيبقى عندي غرزتين، بدخل جوه الغرزة رقم 6 واشتغل غرزتين. ده في السطر رقم 7. واكرر 1 2 3 4 5. والغرزة رقم 6 هنلاقي غرزتين اهم، بندخل في الغرزة رقم 6 ونشتغل غرزتين واكرر لنهاية السطر. يبقى 6 في السطر السابع، هيبقى عندي في نهاية السطر 42 غرزة حشو. أنا كده خلصت السطر رقم 7 وابتديت السطر رقم 8. في نهاية السطر هيبقى عندي 48 غرزة حشو. 6 في 8 ب48 غرزة حشو. السطر الثامن التزايد هيبقى في الغرزة رقم 7. أنا اشتغلت خطوتين، هنشتغل مع بعض الخطوة الثالثة. يبقى كده 1 2 3 4 5 6. الغرزة رقم 7 هنلاقي في غرزتين اهم، هندخل في الغرزة رقم 7 ونشتغل غرزتين. كمان مرة 1 2 3 4 5 6. والغرزة رقم 7 زي ما احنا شايفين هندخل جواه ونشتغل غرزتين ونكرر لنهاية السطر. أنا كده وصلت للسطر رقم 9. السطر رقم 9 التزايد في الغرزة رقم 8. كده 1 2 3 4 5 6 7. وفي الغرزة رقم 8 هشتغل غرزتين، 1 2. يبقى أنا كده في السطر التاسع عندي هنا 6 في 9 ب54 غرزة. 6 في 9 ب54 غرزة. هتعدي الغرز بتاعتك عشان تتأكدي ان العدد صح. هنشتغل بنفس النمط لحد ما نوصل عند الدور ال14. السطر ال14 هيبقى التزايد في الغرزة رقم 13.
يبقى السطر التاسع التزايد في الغرزة رقم 8، السطر العاشر التزايد في الغرزة رقم 9، السطر ال11 التزايد هيبقى في الغرزة رقم 10، السطر ال12 هيبقى التزايد في الغرزة رقم 11، السطر ال13 التزايد هيبقى في الغرزة رقم 12. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا 14 سطر في السطر رقم 14 التزايد كان في الغرزة رقم 13، واحنا مع بعض توقفنا عند السطر التاسع. السطر التاسع التزايد كان في الغرزة رقم 8. هنقيس مع بعض احنا وصلنا لكام سنتي. وصلنا ل17 سنتي، من 16 ونص ل17 سنتي زي ما احنا شايفين كده، من 16 ونص ل17 سنتي. احنا كده هنتوقف عن التزايد. دلوقتي هنشتغل مع بعض الوحدات المربعة. البداية وهنرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنقفل في أول غرزة بمنزلقة. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل بمثابة عمود، وألف الخيط وأدخل جوه الحلقة وأشتغل العمود التاني العمود التالت، العمود الرابع. هنشتغل 12 عمود. هكمل وارجع لكم. انا كده اشتغلت 12 عمود، الارتفاع 3 سلاسل بمثابة عمود. ادي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، كده 12 غرزة. بعد كده اقفل في تالت سلسلة، 1 2 3، هقفل بمنزلقة بالشكل ده، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. وبننضف الخيوط بتاعتنا بإبرة التنظيف. بننزل تحت الحلقات بالشكل ده، الغرز بتاعتي من تحتها كده، واشتغل التنظيف. بالشكل ده. بعد كده بنجيب اللون الفاتح، نيجي هنا في اول غرزة تحت الحلقتين ونسحب الخيط ونرتفع 1 2 3. بعد كده هنشتغل غرزة عمود ومش هنكملها، الغرزة التانية غرزة عمود ومش هنكملها، يبقى كده عندي 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة، كده غرزة الكلاستر. بعد كده سلسلتين، والغرزة اللي بعدها نفس الكلام، غرزة عمود غير مكتمل، التانية، التالتة، واخد ده كله في حلقة واحدة وارتفع سلسلتين واكرر عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل، العمود التالت، واخدهم في حلقة واحدة وارتفع سلسلتين واكرر لنهاية السطر. هيبقى عندي 12 بتلة. كده انا اشتغلت 12 بتلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد كده سلسلتين واقفل في اول غرزة بمنزلقة واخد سلسلة الامان واقص الخيط. بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده، بعد ما نضفنا الخيوط، هنيجي في اي فراغ وهندخل ونسحب الخيط وهنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود،
نشتغل كمان عمود، كمان عمود. بعد كده 1 2 سلسلتين، ونيجي في نفس المكان ونشتغل عمود تاني التالت. بعد كده الفراغ اللي بعده هنشتغل نص عمود كده، 1 2 3. الفراغ اللي بعده نفس الكلام، نص عمود التاني التالت. نيجي للفراغ اللي بعد كده ونشتغل عمود التاني التالت. بعد كده سلسلتين في نفس المكان، 3 عواميد، 1 2 3 بالشكل ده. الفراغ اللي بعد الزاوية هنشتغل نص عمود التاني التالت. الفراغ اللي بعده نفس الكلام، نص عمود التاني التالت، ونشتغل زاوية. كده انا اشتغلت الزاوية التالتة. بعد كده نص عمود نص عمود، 3 نص عمود 3 نص عمود، بعد كده الزاوية، بعد كده 3 نص عمود و3 نص عمود، وهنقفل في نهاية السطر بالشكل ده. بعد كده هنقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، ناخد سلسلة الأمان ونقص الخيط، وبننضف الخيوط بتاعتنا. احنا بنعمل 6 وحدات زي ما احنا شايفين كده. حجم الوحدة عندي، حجم الوحدة 9 سنتي. بعد كده بنشبك الوحدات زي ما احنا شايفين كده، وهنشبك مع بعض اخر وحدة. بنحط الواجهة على الواجهة، عندي هنا سلسلتين وهنا سلسلتين. هنيجي ناخد الحلقة الخلفية، انا عندي حلقة امامية وحلقة خلفية، هاخد الحلقة الخلفية، وعندي حلقة امامية وحلقة خلفية، هاخد برضو الحلقة الخلفية بالشكل ده. غرزة قصاد غرزة. عندي الحلقة الأمامية بنسيبها زي ما هي عشان تدينا الشكل ده. وصلت لآخر غرزة بالشكل ده. بننضف الخيوط في ظهر الوحدة. بعد كده بنجيب الوحدتين على بعض، الواجهة على الواجهة، علشان نقفل الوحدات ببعض. نفس الكلام، هنجيب الحلقة الخلفية مع الحلقة الخلفية بالشكل ده، ونسيب الحلقتين الأماميتين، وهنشتغل غرزة قصاد غرزة.
احنا كده خلصنا التشبيك، بتبقى على مقاس دوران الراس. عملنا 6 وحدات، وتنفع بالشكل ده انها تبقى بندانة او توكة. انا كده خدت غرزة التقفيل بتاعتي وسبت جزء من الخيط بالشكل ده علشان نشبك الجزئين ببعض. هقلب الوحدات على ظهرها. انا عندي في السطر رقم 14 عندي 84 غرزة، وعندي هنا في الوحدات عندي هنا 14 غرزة. دي كده 3 و3 و3 و3، يبقى كده 3 في 4 ب12، وفي غرزة هنا وغرزة هنا، يبقى المجموع 14 غرزة. 14 في 6 وحدات يبقى 84، وعندي هنا 84 غرزة في نهاية السطر، يبقى كل غرزة قصاد غرزة، كل غرزة قصاد غرزة. بالشكل ده. وهشتغل في الحلقة الخلفية، هاخد الحلقة الخلفية. يبقى عندي هنا في الدايرة هاخد الحلقتين، وعندي هنا في الوحدة هاخد الحلقة الخلفية. في الدايرة هنزل تحت الحلقتين، وفي الوحدة هشتغل في الحلقة الخلفية. غرزة قصاد غرزة. أنا عندي هنا 84 وهنا 84، غرزة قصاد غرزة لنهاية السطر. أنا كده شبكت الوحدات بالدايرة زي ما قلت لكم، غرزة قصاد غرزة. بعد كده بننضف الخيوط بتاعتنا. احنا كده شغلنا على الظهر. ده بيبقى شكلها. بعد كده هنشتغل سطر من غرز الحشو. ندخل الإبرة بالشكل ده ونسحب الخيط، وهنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. نرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، غرزة حشو فوق كل غرزة لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر. عندي هنا أول غرزة هشتغل غرزة حشو، وهحط الماركر. هشتغل داير ما يدور كده. أول غرزة غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، التاسعة، العشرة، الحداشر، الاتناشر، التلاتاشر، الاربعتاشر. هنشتغل غرزتين ونكرر.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 غرزتين، ونكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، اشتغل أول غرزة حشو وأحط الماركر كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. الغرزة رقم 11 هنحط 2 غرزة حشو. بعد كده نعد. انا عندي هنا في السطر التاني اشتغلت في الغرزة رقم 14، السطر ده هنشتغل في الغرزة رقم 15، وفي نهاية السطر احنا هنا اشتغلنا في الغرزة رقم 11، هنكمل في نهاية السطر. بعد كده الغرزة التانية بعد الغرزة رقم 11، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. في الغرزة رقم 15 غرزتين حشو، ونكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهشتغل 1 2 3، وعندي هنا 11 غرزة، 11 غرزة، وبعد كده اشتغلنا التزايد. يبقى السطر الأول غرز حشو، غرزة في كل غرزة. السطر الثاني التزايد في الغرزة رقم 14، السطر الثالث التزايد في الغرزة رقم 15، السطر ده التزايد في الغرزة رقم 16. دي كده أول غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. والغرزة رقم 16 تزايد 1 2، وكرر لنهاية السطر التزايد في الغرزة رقم 16. وصلنا لنهاية السطر. السطر ده التزايد في الغرزة رقم 17. هنشتغل أول غرزة، احنا مش بنشتغل منزلقة، بنشتغل غرزة في كل غرزة. دي كده أول غرزة، التانية التالتة الرابعة الخامسة الستة، هنشتغل غرزتين. بعد الغرزة الستة هنبتدي نشتغل غرزة في كل غرزة لحد ما نوصل عند الغرزة رقم 17. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. دي الغرزة 17 هنشتغل غرزتين، ونكرر برضو هنشتغل 16 غرزة، وفي الغرزة رقم 17 هنشتغل تزايد، ونكرر لنهاية السطر. أول السطر بس اشتغلنا 6 غرز علشان هنكمل في نهاية السطر، بحيث ان غرز التزايد ما تبقاش فوق بعض وتعمل موجة، فاحنا بنغير اماكن التزايد علشان تدينا الشكل الدائري في نهاية الطاقية. وصلنا لنهاية السطر،
والسطر ده التزايد هيبقى في الغرزة رقم 18. يبقى التزايد في السطر رقم 14 15 16 17. السطر ده هيبقى التزايد في الغرزة رقم 18. يبقى كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. الغرزة رقم 18 تزايد غرزتين في نفس المكان، وهنكرر لنهاية السطر. أنا كده وصلت لنهاية السطر، وقلنا إن السطر ده التزايد في الغرزة رقم 18. السطر اللي بعده التزايد في الغرزة رقم 19. السطر اللي بعده التزايد في الغرزة رقم 20، وهكذا لحد ما بتوصلي للطول اللي انتي محتاجاه. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا حوالي 6 سنتي من اول سطر غرز الحشو للارتفاع اللي احنا عايزينه. احنا وصلنا ل6 سنتي. اول سطر بعد الوحدات اللي هو سطر غرز الحشو، غرزة حشو فوق كل غرزة. السطر الثاني التزايد كان في الغرزة رقم 14. السطر الثالث التزايد كان في الغرزة رقم 15. السطر اللي بعده التزايد في الغرزة رقم 16. وصلنا للسطر اللي التزايد فيه في الغرزة رقم 23. بعد كده هنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. هنقفل بمنزلقة وناخد سلسلة الأمان. طبعا انت عايزة تزودي عن كده، طبعا ده بيرجع لك. هنيجي في أول غرزة ونشبك اللون الأوف وايت ونشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. عايزة تشتغلي نفس اللون اللي هو البيج، طبعا ده بيرجع لك. هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو فوق كل غرزة غرزة حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهقفل بمنزلقة واخد سلسلة الأمان عشان نغير اللون. الغرزة اللي بعدها على طول هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، وكرر لنهاية السطر غرزة حشو فوق كل غرزة. وصلت لنهاية السطر وهقفل في أول غرزة بمنزلقة واخد سلسلة الأمان وقص الخيط. وده شكلها بعد ما خلصت. دلوقتي هننضف الخيوط مع بعض في ظهر الشغل بالطريقة دي، ننزل تحت الغرز اللون الاورنج بتنضفيه في اللون الاورنج، والاوف وايت بتنضفيه في الاوف وايت، والبيج بتنضفيه في نفس اللون. بالشكل ده تحت الغرز بالطريقة دي بنشتغل تحت الغرز.
بعد كده بتقصي الخيوط. وده بيبقى شكل الطاقية النهائي. هنقيس مع بعض الطول. الطول حوالي 23 سنتي ونص او 24. ممكن طبعا تطوليها لحد 25 و26 على حسب الطول اللي انتي محتاجاه. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. اشوفكم على خير، مع السلامة.